تخيل معايا هاد خونا اللي كتشوف فيه جا غير من حدا الجبال ديال مالي، ومشى للامارات وقدر ينصب عليهم ويدي لهم اكثر من 245 مليون دولار. اما الطريقة كيفاش دار ليهم وكيفاش نصب عليهم غتخليك شاد من راسك وما غتفهم حتى لعبه في هادشي اللي دار هاد خونا. واجي تعرف الطريقة كيفاش دار وكيفاش ضرب سنين ديال الخبرة وديال القراية لواحد خونا اللي كان مدير ديال البنك في ال zéro، قدر يضحك عليه بواحد الطريقة ما يمكنش. خوت، كالعادة غناخذ دقيقة من وقتكم باش نشكر كاع الناس اللي تيسيبورتيو وتيكومونتيو وتيبارطاجيو وتيكتبوا لنا تعليقات زوينة وتيدعمونا باقل حاجة وباغينا نستمروا نزيدوا نخدموا ونطوروا من المحتوى اللي تندير. واحد التحية كبيرة لكم الخوت، وراه تنشوفكم كاملين وتنشوف les commentaires ديالكم، صراحة راكم في القلب وكلمه الشكر في حقكم والله ما تكفي الخوت. تحياتي لكم. هاد خونا هذا سميتو بابا سيسوكو، غيتزاد وغيكبر في مالي، غيكبر في واحد القرية فيها جميع الانواع ديال السحر الاسود، والناس اللي ساكنين فيها وعايشين فيها خدامين وعايشين بهادشي. اللي كيجي تما تيقادوا ليه الاتاويت وداكشي ديالو تيقضي الغرض. عندهم واحد السحر اللي ما يمكنش وضربته ما كتنوضش. خونا سيسوكو فاش غيكبر وغيختار مزيان في هادشي ديال السحور، غيقلع من مالي وغيمشي للامارات. تما غيبدا يوجد في شي ضربات وغيبدا يقاد في شي بلانات باش يضرب شي ضربه مقمحه ويخرب العاقه بالمزيان. سيسوكو كان سامع من قبل على الامارات وعلى العاقه اللي كاينه تما والابناك اللي كاينين تما، شحال ديال الفلوس يدخلوا والفلوس والحبه اللي كدور تما. ما غيدوش بزاف ديال الوقت وسيسوكو غيقصد اول بنك، وهذا البنك هذا كان هو البنك الاسلامي اللي كاين في الامارات. خونا سيسوكو غيقصد البنك وغيمشي direct غيدخل عند الناس اللي خدامين تما. اول واحد غيجي عنده من الموظفين اللي خدامين تما غيسولو وغيبغي يتعامل معاه ويقول ليه شنو بغا وكذا. خونا سيسوكو غيقول ليه: شوف، انا جيت هنا على ود حاجة واحده، بغيت نشوف المدير ديالك. دوك العمال، دوك الناس اللي خدامين تما قالوا لي: ما كاين لاش تشوف المدير، قول لينا غير شنو خاصك ونقضيو معاك كاع المسائل اللي تحتاج وكاع داكشي اللي بغيتي نقولوا ليه. ولكن سيسوكو ما بغاش يدوي معاهم، ما بغاش يقول لهم داكشي اللي عنده. قال لهم: انا جاي لهنا على ود المدير وباغي نشوف المدير، ضروري خاصكم توريو لي، ضروري خاصني نشوفو، عندي شي هضره باغي نقولها ليه. مع الاصرار ديالو ومع الطلب ديالو ما بغاش يتفاك، خوتنا طلعوا عند المدير، دواو معاه وقالوا لي راه واحد خونا افريقي بغى يشوفك ضروري وبغى يدوي معاك. هكاك المدير سمع ال plan، قال لهم: صافي واخا، ماشي مشكل، جيبوا لي خونا ندوي نشوفوا شنو باغي. سيسوكو طلع عند المدير، ضحك ليه في وجهه وريح معاه على الطابله. هنا بدات الخدمة ديال سيسوكو. سيسوكو قال للمدير: شوف، انا جيت من مالي وعندي شي خدمة هنايا خاصني نقضيها، والفيزا باش جا من مالي للامارات على اساس خدمه، باش يخدم، باش يبدا يدور ناعور. قال المدير: شوف، جيت من مالي، عندي شي خدمة هنايا، والخدمة علاش جيت ما يمكنش نقضيها الا ما كانت عندي طوموبيل. راني باغي نشري واحد الطوموبيل غادي نخدم بها هنايا شي ايامات، وبغيت نتسلف من عندكم بحكم انكم نتوما بنك اسلامي وكذا، سمعت عليكم بزاف ديال الحوايج اللي مزيانه وان المعاملة ديالكم زوينة بزاف. شوف، تسلفني المبلغ باش ناخذ طوموبيل وقاد معايا جميع الاجراءات ديال الكريدي. هنا المدير غيدوي مع سيسوكو وغيقول ليه: انت راك ما كتوفروش فيك شي شروط ديال الناس اللي عندهم الاقامة والناس اللي ساكنين هنايا هما اللي عندهم الحق باش ياخذوا الكريدي وكذا، بحكم انت جاي غير بفيزا ديال العمل وكذا ما يمكنش نعطيوك كريدي. واخا هكا بقى تيهضر مع سيسوكو وقدر يقنعو، والمدير بلا ما يحس براسو لقى راسو وافق على العرض وقال لي صافي واخا، وقاد مع جميع الاجراءات باش يقدر سيسوكو ياخذ الكريدي ويتسلف باش ياخذ طوموبيل. هنا سيسوكو فاش سال العملية ديالو غيدوي مع المدير ويقول لي: شوف، انت مني درتي معايا الجميل هذا انا غنرد لك الخير بال double. اليوم ان شاء الله انا عارض عليك باش تجي عندي للدار، راني داير واحد الحفلة وما كرهتكش انت تجي عندنا تمايا، وراني موجد لك واحد ال cadeau اللي غيعجبك. المدير شاف الامور من الجهة ديال التعامل وكذا، مشى بنيه زوينه، قال لي صافي واخا. عطاه خونا العنوان والبلاصه اللي مريح فيها سيسوكو، اتفق معاه باش يدوز عندو في الوقت كذاك. هي ديك سيسوكو قضى l'affaire ديالو ومشى للدار. هنا وجد كاع المسائل وقاد الطابله وقاد العراضه على حقه وطريقه. من بعد مده غيدق عليه المدير. جا عنده المدير، بدا تيريح معاه بشوية بشويه، بداو تيدخلوا في الهضره، هذا يقول لي هادي، هذا يقول لي هادي. المدير ارتاح لسيسوكو بالمزيان. واحد شوية ويبدا يدخل معاه في القاصح. سيسوكو غيدوي مع المدير وغيصدمو بشي هضره، قال لي: شوف، انا راه عندي واحد القدرة اللي ما عمرني قلتها لشي واحد، ولكن انت ارتاحيت ليك. وبحكم انك درتي معايا المزيان وسلفتيني داك المبلغ ديال الفلوس، انا غنوريك المفاجاة اللي موجد ليك اللي غتفرحك ديال بصح وغتشكرني عليها. سيسوكو غيقول المدير: انا راه تنقدر نخدم جنون وتندير السحر الاسود وشي حوايج اللي تيقدروا يعاونوني باش ندوبل اي مبلغ ديال الفلوس، وشوف انا كنتحداك جيب لي اي مبلغ دابا ديال الفلوس كاين عندك ندوبلو ليك قدام. المدير تشوكا، ما بقاش فاهم ال plan ديال هاد خونا شي قدم ولا يوخر. واحد شوية هو يشدو الطمع ويقول: اجي نشوفو هاد خونا اش تحت راسو. في البلاصة عيط لواحد السيد صاحبي وقال لي: شوف، غتجيب لي قد وقد ديال الفلوس، راني باغي نقضي بهم واحد ال plan دابا، وصلهم ليا البلاصة كذا وكذا وما تعطلش عليه. هكاك فلوس وصلت للمدير. المدير حط الفلوس على الطابله: يلا بين لينا السي سيسوكو، ورينا هاد السحر ديالك وهاد الجنون ديالك، واش غيقدو يضوبلو هاد الفلوس هادي. في البلاصة مورا فاش قال هاد الهضرة غيخرج واحد خونا من الدار ما كانش معاه من المرة الاولى والمدير شافو اول مره. غيشوف في المدير غيقول لي: شوف، ما تقولش شي حاجة اللي غتكعي الجنون وتخلي موالي المكان يتقلقوا عليك، شوف بعينيك واسكت. هنا المدير ضرب الطم، بقى كيشوف في الفلوس وريح الارض. مورا شوية سيسوكو بدا تيدير في الطقوس، بدا تيريقل في الامور ديالو. مع داز شوية ديال الوقت مع تيبداو الضواو يطفاو ويشعلو، البرد يحرك في الشراجم، المدير بدا تيصدق هداك الشيء اللي تيشوف قدام عينيه وبدا تيعرف باللي هاد خونا راه ما تيضحكش وتيقول هادشي بصح. عاد داز واحد شوية مع تيطفى الضو في مره، كدوز واحد المدة كيعاود يشعل. مورا فاش شعل الضو، مورا المدير تيشوف الفلوس اللي كان حاطه في الطابله دوبلات ولا الضعف ديال هذاك المبلغ اللي كان حاط. هنا المدير تاق، عرف باللي هاد خونا راه عنده الصح، فعلا عنده هاد القدرة هادي اللي كيقدر يدوبل الفلوس. المدير قال هادي هوته وجاب الله، قلب الفلوس لقاهم نيت حقيقيين، داكشي هو هداك، يعني ما كاينش غرام ديال المشكل. مورا هاد ال plan هذا غيريح مع سيسو وغيشرح ليه سيسوكو ال plan اللي دار وانه عنده القدرة انه كيتحكم في جنون وتيقدر يضوب الفلوس، تينفذوا ليه بزاف ديال الامور هو تيبغي. مورا هاد ال plan هذا المدير غيتفق مع سيسوكو باش يبقى كل مرة يدوز ليه واحد المبلغ ديال الفلوس وسيسوكو يدوبل ليه المبلغ، وقرروا بيناتهم باش يقادوا هاد ال plan هذا ويبداو الخدمة ديال هادشي في اقرب وقت. هنا سيسوكو تا هو قال ليه: مرحبا، انا ما عنديش مشكل، صيفط لي اي مبلغ عندك، انا نقاد داك الشيء وندوبلو ليك كما شفتي قدام عيني. صافي، المدير مشى متيق راسو، هاز مع داك الفلوس اللي خدا فرحان. الغد مشى فتح ليه حساب في البنك، ولا كل مرة تيدوز هذاك المبلغ سيسوكو وسيسوكو تيدوبل ليه هذاك الفلوس. بقى غادي هكاك هكاك حتى المدير تاق بالمزيان، ما بقاش كيحول الفلوس غير بشويه، ولات كاع الفلوس اللي كاينه في هذاك البنك يدوزها كاملة في الحساب ديال سيسوكو باش تدوبل وتضاعف على جوج مرات. من بعد مده ديال 3 سنين و3 سنين هو هاد المدير تيحول فلوس سيسوكو وتيشوفها قدام عينيه كتعاود تضاعف هذيك الفلوس على جوج مرات. من بعد 3 سنين غيفيق المدير من الغيبوبه اللي كان داخل فيها وغيولي يقول مع راسو: ويلي انا اش كنت كندير؟ غيقلب الحساب اللي كان كيحط فيه الفلوس وكيصيفطها من سيسوكو وغيلقى بلي هذيك الفلوس كاملة اللي صيفط سيسوكو كاملة مشات، ما بقى فيها حتى ريال. وهنا غيبدا يصوني على سيسوكو ولكن خونا ما يبقاش يجاوبو، ما يبقاش يهضر معاه، تقطع الخط، ما بقاش عارفو فين مشى ولا ديك الفلوس فين داها ولا فين مشى. البنك اللي كان فيه المدير بدا تيدخل في الافلاس والمدير بداو تيحققوا معاه على الفلوس فين مشات فين دارها. هنا المدير غيعترف بكل شيء وغيقول لهم: راه كاينه، راني تلاقيت مع واحد السيد راه من مالي، نصاب عليا وخلاني نتيق باللي راه الفلوس تدوبل، وانا شفت قدام عينيا كيدوبل الفلوس. هنا انا تقت واغلبيه الفلوس اللي كانت في البنك كل دوزت ليه في حساب. في البلاصة غيحكموا على المدير ب3 سنين ديال الحبس وغيحكموا حتى على سيسوكو غيابيا ب3 سنين ديال الحبس. اما البنك اللي كان غيدخل في افلاس قدرات الدولة تنقذو وشرات الاسهم ديالو وعاودت تحطت فيه فلوس جديده. سيسوكو مورا العملية اللي دار في الامارات والفلوس اللي دازت ليه في حسابه غيغيرها من تما وغيمشي لميريكان. فاش غيمشي لميريكان غتبقى الفلوس اللي دوز ليه المدير ديال البنك في الحساب ديالو. حاصله تما، ما لقاش الطريقة كيفاش يخرج هذيك الفلوس، كيفاش يقدر يحولها من بنك في الامارات ال compte ديالو جديد في امريكا. هنا غيبدا يقلب على ال plan ويخدم هذاك المخ ديالو باش يقدر يخرج هذيك الفلوس. غيتعرف على واحد خدمة كانت خدامه في بنك كاين في امريكا. هذيك خدمة غياكل لها عقله ثاني سيسوكو، وغيواعدها باش يتزوج بها، وغيقول لها راه كاين عندي واحد الفلوس حاصلين ليا في واحد البنك كاين في الامارات، وراه كاينه ديك الفلوس راه كتبلغ كذا وكذا، ولا درتي معايا الجميل وهاد ال plaisir هذا راه غنتزوج بك وغنعطيك 500,000 ديال الدولار غندوزها لك في حسابك une fois تقضي معايا هاد l'affaire وتحولي لي ديك الفلوس من الحساب اللي كاين في الامارات للحساب ديالي اللي هنا. هكاك خونا سيسوكو تزوج بهذيك ختنا اللي خدامه في البنك وقدرات تحول ليه الفلوس من الامارات لامريكا. هنا سيسوكو ولات في الحساب ديالو اكثر من 245 مليون ديال الدولار. تخيل معايا المبلغ هذا في عقلك. خونا une fois شد ديك الفلوس مشى دبر على واحد الشركة ديال الطيارات كانت قريبه دير الافلاس، شراها كاملة هي ودوك الطيارات اللي كاينين فيها، وخدا ليه طيارة خاصة ولا تيديبلاصا بها لاي بلاد كيف ما بغى مع مخو، ما تيراقبو حد. وفي البلاصة فين كان ساكن ولا معروف، كيعاون المحتاجين، تيفرق الفلوس، المهم تيفزع في ديك البلاصة اللي كان ساكن فيها في امريكا. ولا داير معاهم كل نهار ديال الخميس تسناو سيسوكو راه غيدوز من هاد البلاصة يفرغ عليكم العاقه ويرش عليكم الفلوس. هنايا الناس اللي كاينين تمايا ولاو تيشوفوا في سيسوكو بلي واحد الانسان الله يعمرها دار، تيشوفوه مليك في عينيه، اي وحدين محتاجين تيعاونهم، اي مدارس بغاو تبناو تيقادم، اي حاجة تيريقلها هو تيضرب شحال في الفلوس. غدوز مده وغتجي واحد l'affaire اللي غطيح سيسوكو وما غيفهمش ليها ال plan وغتقولو غيسخن عليه راسو وغيبغي يشري واحد جوج ديال الهليكوبتر كانوا قدام شوية ومدوزين الحرب ديال فيتنام مع امريكا. هنايا سيسوكو دخل في الصفقة صافي، بغى يشري هذوك الجوج ديال الهليكوبتر، ولكن هنا غادي تدخل المخابرات وغيبداو يحققوا مع سيسوكو. اجي انت لهنا، هاد الهليكوبتر شنو باغي دير بيه؟ علاش بغيتيه؟ وبالخصوص ان هاد الهليكوبتر هادو كانوا طيارات حربيه وكانوا في الحرب ديال فيتنام، خا هما قدام، خاص ضروري يدار تحقيق ويعرفوا هذاك خونا اللي باغي يشري اشنو باغي يدير به. هنا الشرطة ديال الميريكان عرفوا باللي كاينه شي حاجة ماشي هذيك في هاد ال plan هذا، وغيبداو يحققوا مع سيسوكو وغيدخل فيها الحبس. ولكن غدور العاقه ويقدر يرشي بزاف ديال الناس وغيخدم صحافة وغيخدم ناس معروفين ومشهورين في البلاد، غتخفف عليه القضية وغيتحكم عليه غير ب 45 يوم ديال الحبس. هاد 45 يوم غيدوز منها واحد السيمانة وغيفاريها بالعاقه وغيخرج بحال هكا. سيسوكو هو كان مدوز هاد الايامات في الحبس، الناس اللي كانوا خدامين تما العاقه كانت كتنزل عليهم بحال التبن، والماكله تيقصيو اخر ما كاين واحسن ما كاين في الماكله، التبرعات ديال بص، لدرجة ان دوك الموظفين اللي كانوا تما في الحبس ما بغاوش سيسوكو يخرج من تما كاع، ما كرهوش يزيد شي ايامات ويبقى معاهم تمايا ويتفاور عليهم بالعاقه وبالقص، ولاو عايشين ملوك وسط الحبس. مع سالات plan مع سيسوكو غيرحلو من الميريكان وغيردوه لبلادو. هنا فاش غيرجع المالي غيعرف باللي العينين عليه وباللي باقي تابع هذيك l'affaire ديال البنك اللي شفر، وباللي خوتنا تراسلوا حتى مع الانتربول وصدروا واحد المذكرة ديال البحث في حق هاد خونا هذا سيسوكو باش يتشد في اقرب وقت ويتعاقب على ذاك ال plan اللي داير. ولكن هنايا الناس ديال الامارات كيتفاجئوا باللي في مالي ما كاين حتى شي تعاون معاها من طرف الانتربول، وان ما عندهمش الحق يشدوا شي مواطن من مالي، وان الحكومة ديال مالي تسلم لهم شي واحد من المواطنين ديالها. هنا سيسوكو داس على جنب الراحة وقدر يخرج من المشكل ويسل الشوكة بلا دم. une fois رجع المالي، رجع للقريه اللي كان ساكن فيها والبلاصه اللي كبر فيها. ديك البلاصة تبرع عليهم ديال بصح، اللي ما عندوش دار تيبني ليه دار، المدارس اللي ما كاينينش تيبنيهم، دار تمايا معامل، دار الناس فين يخدموا، تبرع عليهم بالعاقه ديال بصح، لدرجة ان الفلوس ديالو كاملة غيخسر على ديك القريه، وكاع الناس اللي في ديك القرية غيتبرعوا بالفلوس ديال سيسوكو اللي ضرب من البنك. مورا هاد ال plan هذا غيفكر سيسوكو باش ياخذ الحصانة ويدخل الانتخابات وترشح للبرلمان في مالي. سيسوكو غيترشح وغينجح وغيصوتوا عليه كاع الناس اللي كيعرفوه في ديك القرية وكاع الناس اللي تبرع عليهم بالعاق، وغياخذ الحصانة وغيبقى عايش في الرفاهية، ومن تما ما يخرجش من مالي لحد الان. خونا باقي عايش بديك الفلوس ديال البنك اللي ضرب. ومورا كاع فاش عتسالي الولاية ديالو هو في البرلمان، مرة اخرى غيخسر الانتخابات وغيقرر باش يسكن في واحد البلاصة بعيدة شوية على الضجيج وعلى بنادم، وغيريح تمايا وغيعيش الحياة ديالو وغيكملها. ولحد الان. باقي ما تشدش، باقي ما تحاسبش على ال plan اللي داير. هكا بدرجة الذكاء ديال هاد خونا هذا والعقل اللي عنده، قدر ينصب على بنك على قدو في الامارات، نصب على خونا المدير وقضى غراضو ورجع لبلادو. مورا مده غتقرر الاذاعة ديال البي بي سي باش دير واحد الوثائقي مع سيسوكو، وغيهزوا ال matériel ديالهم وغيمشيو عندو حتى للبلاصه فين ساكن، غيريحوا معاه وغيديروا معاه لقاء وثائقي كامل. هنايا سيسوكو غيريح معاهم على الكرسي وغياخذ راحته بالمزيان، ويقول لهم انا ما درت حتى شي حاجه، داك المدير الله يخلف عليه حول لي كاع داك المبلغ في الحساب ديالي، وانايا ما درت حتى شي حاجة في هادشي، هو اللي حول لي المبلغ في حسابي وهادشي اللي كاين، انا ما شفرت ما حتى شي حاجه. خونا تايق في راسو واخد الراحة التام. وهكا كانت هذه هي l'affaire ديال سيسوكو، يقدر ينصب على مدير ديال البنكه ويضرب ليه كاع ديك القراية ديالو، كاع ديك الخبرة ديالو في ال zéro. هنا الخوت سالات l'affaire، القصة ديال هاد خونا هذا سيسوكو. تحياتي لكم اخوتي، ونشوفكم في فيديو جديد، قصة جديدة ان شاء الله.